السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتم مزيانين صحيحين على خير، نتمنىكم تكونوا على خير يا ربي. نشارك معكم واحد الكيكه هنا بسيطة ما فيهاش مكونات بزاف. واحد الليتشينه وبرتقاله، 4 البيضات. هاد الليتشينه قشرناها حشيناها في كبات هذا العلاد اختي عاد 3، وهذا القشرة ديالها وديك اللب ديالها عملناه في مولينكس. غطحنو هذا عصرو صفاتو في هذا الكاس، وهذاك الكاس عاد عبر به يعني السكر، ودعمل به الزيت، وعملوا ديك 4 البيضات. هي كدون هذا المون الدجاج، ديك البيضات هي كنعملو بمونينكس. هذه صراحة الله ماشي في الدار ديالي، هذه في الدار ديالنا. والعائلة اختي عاد 3، جات العائلة اختي قالت لي خالتي غنعمل لك كيكة، قلت لها يلاه بسم الله نبداو على بركة الله. وصورناها برا ماشي في الدار، عندنا واحد النباح على برا، هايدا في الدويره فرشنا يعني خرجنا الطيفور وخرجنا كلشي تما طحناها في مولينكس وعدلناها تما، طيبناها غير في فران د الغاز صافي. حنا ما حناش في الدار نداخل، هي كلشي على عيناكم. ايوا نتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. المهم نمشي نطلع الوالدة ديالي مسكينه، الله يشافيها يا ربي ويدعو لها بالشفاء ان شاء الله، ويشافي الامة محمد اجمعين يا ربي. صافي طحنا ديك البيضات طرباتها في مولينكس. المهم كلشي عملت تمايا، ديك الزيت ديك السكر، من بعد عاد كبوة في واحد هذا، عاد طربوه عاوتاني في الطراب د الضو. من بعد عاد كبوة في واحد بنيوي اولا اللي كان واحد المون، تما عاد خلط الطحين، عاد خلط هي كباتو في البنيوي، تما باش تخلط الطحين والخميره، عندها 2 خميرات وصافي. خوتي بقاو معايا ثاني هاد الفيديو ان شاء الله، وتنساوني شي خوتي من اللايكات، راكم تعملوا التعاليق اكثر من اللايكات، الله يسهل عليكم. اللي يتفرج يخلي لنا لايك، الله يجعلها لكم ميزان حسناتكم يا ربي. دابا هذه العشية كنا عندنا في العشية، وصراحة الله عندنا حنايا القاعدة ديالنا اي واحد يجي يطلل ما ننزلوش شي مريندا، وخلي عندي في الدار كامل ينزل. انا بغيتش نشارك معكم الطيفور لان الناس برانيين، كاين اللي كيبغي ما بغيتش نصور وصافي. راه كل خير كنزلوه، اي واحد كيجي يطلل كنزلو له. عندنا قاعدة كان عندهم يشرب اتاي، يعمل كاسكروط ولا ميريندا كنعزلو. المهم اللي عندك في الدار ميريندا كاملة بالحلوى بالرغايب بالملاوي، المهم اللي عندك البغرير كلشي. المهم كنعدلو العشية كاملة كنجوزوها في الكوزينة. انا ما كنبغيش نشارك معكم كلشي الرغايب الملاوي، قلت انا نزلتهم ونزلتهم ما بغيتش نشاركهم معكم. والصراحة الله قلت بلا ما دابا هذا ما في الدار ديالنا، دابا هذا ما على برا فرشنا الحصيرة هذا على برا، وخرجنا ديك الطيفور كبير نزلنا عليه كل شيء. العائلة اختي كتعمل الطحين وانا كنصور، صورتكم كل شيء على عينكم. كتجي الكيكه باش نقول لكم اقتصادية وما فيهاش مكونات بزاف، والصراحة الله كتجي روعه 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 ما شاء الله. وراه كاينه واحد الكيكات راه صورت عاوتاني مرات خاي، باقا غنشاركها معاكم. واحد الحليوه بونبونيس راه غنشاركها معاكم، باقي ان شاء الله نشارك معاكم. وبقاو معايا خوتي لنهاية الفيديو ان شاء الله. صافي خلطتها على اختي، هاي عملتها في هذا المون، دهناتو بالزيت كما شفتوا في الفيديو، رشاتو بالطحين وصافي عملاتو في هذا المون. فراره عندها مشعول نقاص، وغادي تحشيها في فراد نقص العافية تخليها طيب لا تاليه. المهم حنايا اللي كيجي للدار ما نقدروش الا من العشاء راه كتجي غير العائلة، ما كنبغيش نصور معاكم. كنقول صورت في الدار ديالي، صورت وصورت، محتاجش نبقى نصور. يعني شاركت معكم الطبيعة، الزرع طايب تبارك الله، كان يعني ماني طايب. شاركت معكم اللوبيه طايبه. شوف هذه على الدويره على برا كما كتشوفوا معايا، هذه ماشي في قلب الدار. ها هي الدار ديالنا، ها هي السيمه عندها الفوقي والسفلي كما كتشوفوا معايا. الدروج كيطلعوا الفوقي، هذا هو السفلي، وهذاك الفوقي عند بغي مجدود، عند بغي مفرش فيه الفراش صافي. والسفلي كيجي اللي كيجي الطلال كندخلوه، الوالدة تما كتكون واحد البويت مسكينه مريطه، والدعوة لها بالشفاء. كل دعوه الغريب راه كنستجيب اخوتي، الدعوة بالشفاء ديالكم يا ربي، ويشافي يشوفي الامة محمد اجمعين. واش اللي كاين؟ هذه جديودات مساكين كانوا ماشيين يبيتو، عطيتهم ياكلو هادشي اللي جا، هم كياكلو في الدويره صافي، كياكلو كيخرجوا على برا. وهذه هي الكيكه، ها هي طابت، شوف كي جات ما شاء الله. هذه كيكة العائلة اختي عدلاته، من بعد غندهنوها. شوف القاعة ديالها تبارك الله كيف جا. ونتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. ما تنساونيش باللايكات اخوتي، الله يسهل عليكم. صافي هي كدهنها بشوية د العسل اولا ال confiture اللي كان صافي. ادرش عليها كوك اولا كوكو، كل واحد شنو كيقول له. ايوا نتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف على قلوبكم. ها هي دهناتها كاملة كي جات تبارك الله، عاد قطعت شركة معكم كي جات مهويه منفوشه. وهذا الكيكه اقتصادية لا خوتي، الحاجة في الجبل كاينه الحوانت، وشي كتجبر وشي ما كتجبر، ماشي بحال المدينة، مدينة كتجبر كلشي موفر قدامك. صافي كنرش ليها هاد كوكو، ومن بعد ان شاء الله نقطعها معكم. ونتمنى خوتي الفيديو يعجبكم ويكون خفيف عليكم. ما تنسونيش باللايكات، الله يسهل عليكم في هاد الدخلة العواشر اللي داخله، ودخل علينا وعليكم بالخير والبركة والصحيحه والعافية ان شاء الله، والرزيق والهنا والعمر طويل. اللي تفرج هاد الفيديو عملنا لايك، الله يسهل عليكم، الله يجعلها لكم ميزان حسناتكم يا ربي. راه كتعملوا التعاليق اكثر من اللايكات، راه كاين شي اخوان ما كيعملوش اللايكات، كيعملوا غير التعليق. انا ما كنعمل لكم شي هيدا، راني كنتفرج لكم الصدق والنية، ربي شاهد عليا. اللي تفرج اخوتي خلينا لايك، الله يسهل عليكم. وصافي دابا الفيديو عليه نسالا، عاد شاركه معكم على اختي، لقيناها على برا. المهم الحرارة شوية صوف قطعتها، شوف تبارك الله كيف جات، جات ديك النسمه اللي تشينا البرتقال، شوف كي جات تبارك الله ما شاء الله. وصافي دابا قطعناها، بغيتش نشارك معكم كل شيء. قطعناها في الطبيصل، ها هي الطبيصل باش نعطيوها للناس. عملنا عاود حليوات اخرين عاوتاني عدلناها. المهم 4 شي 5 شكاد عملنا، وتبارك الله غير في الدار. المرات خايمة كتعرف شي قدك الفران الزنقة هذا العواد بحال الخبز كتعرف الطيبة فيها، وبحال الحلوى قاتي ما كنعرفش، لان بيت ماشي يعني ما ترباتش في الجبل، ما كتعرفش الحلوى قاتي ما نقدرش زعما نطيبها، ما كنفهمش انا زعما يحرق.